السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى اللي كيسمع هذا الفيديو ولا اللي غادي يشوفو ان شاء الله يكون في اتم الصحة والعافية يا ربي. طولت عليكم، عرفت طولت عليكم، ولكن والله العظيم الا اش غنقول لكم، للضرورة احكام والغلب الله وربي اللي عالم على كل واحد. ما كرهناش، ولكن ظروف اقوى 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 مني بزاف صراحة. فصراحة كانوا عندي حالات ديال الشفاء بزاف، والله العظيم دخلوا عندي بنات بزاف وتعالجوا، ولكن باش غادي نجيو نسجل غير هاد 5 دقائق والله ما كايناش في الوقت، ما كايناش نهائيا، ما عنديش حتى الوقت باش نحطها. دابا درت المستحيل باش نحطها على ود حيت انايا يعني وعدت هاد البنت، قلت لها une fois غادي تعالجي ان شاء الله غنحط الحالة ديالك فهمني في اليوتيوب ان شاء الله باذن الله. واحد البنوته، واحد ما شاء الله عليها، واحد الفنونه، واحد الاخت الله يعمرها دار، دخلت عندي، هي استاذه، فقررت انها تجي في العطلة عند راجلها مسكينه، ودخلات لقاتني هذا وجات هضرت معايا في نفس النهار، هضرت معايا قالت لي صافي غنبدا، انا قررت غنبدا. انا شفت les commentaires من عند البنات كاتبين لك البنات كلام زوين، يعني كاينين des commentaires غزالين كيشكروك الناس وهذا، وصراحة قلت نزعم ونتوكل على الله وندخل نتعالج عندك. قلت لها مرحبا والف مرحبا. صراحة هضرنا اليوم، الغد اللي بدات العلاج، وكان علاج بسيط، واخا هي كانت خايفة في الاول بزاف. هي الزواج ديالها ما كانش غير شي 6 شهور تقريبا ولا ما عرفت 8 شهور باش تزوجات، ولكن ما كانش علاج نهائيا، كان مأثر على تشنج المهبلي لواحد الدرجة بزاف قصوى. فلهذا زعمات وتوكلت على الله، وما شاء الله دغيا يستر الله في داك التمارين وفي كل شيء. قلت لها ثقي فيا وثقي في الله وغيكون كل الخير. هذه هي الكلمة اللي قلت لها، ثقي فيا وثقي في الله وربي مستحيل يخيبك. والحمد لله درنا التمارين النفسية، خدمت معاها وهي مرتاحة الحمد لله، ما يعني ما شاء الله عليها ميسرة بزاف. ماشي غير هي صراحة، كاينين بنات بزاف ميسرات، ولكن هي حلوة ديك البنت، ظريفة بزاف بزاف. كنتمنى لها السعادة والتوفيق وان شاء الله كل الامان يا رب العباد. كنتمنى لها ان شاء الله الذرية الصالحة في الوقت المناسب ان شاء الله، ونتمنى البقية ان شاء الله اللي مترددين في هذا الشيء ومترددين في هذا الموضوع الله يسهل عليكم البنات، تدخلوا تعالجوا، راه العلاج بسيط بسيط بزاف بزاف بزاف. فلهذا عافاكم توكلوا على الله وديروا النية وتوكلوا على الله، وربي غيسر لكم كل ما صعب ان شاء الله، كل ما صعب ربي غيسره. فلهذا جيت بهذا الفيديو باش نقول على الحالة ديال الشفاء اللي عندي، à part بنات اخرين غادي نحط ان شاء الله الحالات ديالهم اللي هي 11 عام ديال التشنج، غير وقع لها واحد المشكل مع الزوج ديالها، المشكل في الانتصاب كتعالجو هي وياه. اما هي كملات الموسعات، خصنا نتسناو غير العلاج ان شاء الله ونحط الحالة ديالها حتى هي. وكاينه واحد السيدة حتى هي من المانيا، واحد تونسية، يلاه بدات معايا، هي ما كانش الاسبوع كتقدر تحطو، قالت لي لا ما يمكنليش ولا هذا وهذا وهذا، راه ما يمكنش، كيفاش غديري معايا وكيفاش. قلت لها توكلي على الله وثقي فيا وثقي في الله وكل خير غيكون ان شاء الله. ومن الجلسة الاولى ان شاء الله بديت معاها بالاصابع، دخلت الاسبوع الاول، الموسع الاول، الموسع الثاني، وهي ما متيقاش راسها. قلت لي كيفاش درتي بحال سحرتيني ما فهمتش كيفاش انا دخلت هذا الشيء، وما مستوعباش انها دخلت الموسعات وكل شيء. الحمد لله انا كنبقى مع البنات حتى كيتيسر لهم كل شيء، والحمد لله والشكر لله. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم البنات، واخا ما غنكملش الفيديو حيت ولادي ما خلاونيش نكمل.